السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو هذا في صحة جيدة. بدات اختي عندكم شي حرارة ولا باقي؟ عرفتوا حنا هنا راه الموت الموت، راكم عارفين المدن الداخلية اللي ما فيهمش البحر كيفاش كيكونوا. زعما هاد الصيف هذا جاي مشحر. ايوا الحمد لله على كل حال، واللي جات اختي في وقتها مرحبا والف مرحبا، والله يرزقنا ويرزقكم الصحيحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله يا ربي. ايوا من بعد ما فطرت جيت لهاد البلايصه هادي، واخا كتكون عندي الروينه تابعاني، يكون اللي بغيت تكون تابعاني ضروري. من بعد ما كنفطر كنبغي اختي كنجي نجلس نعطي اختي pause لراسي، كنبغي نجلس هكا شوية نرتاح شوية عاد كنوض نشوف اشنو تابعني. ايوا اختي اليوم صباح الدار ما نعاودش ليكم. ايوا شوفي لي اختي الروينه، شوفي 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 حتى شي حاجة ما في بلاصتها. ها نتوما خلاص انا كنت جالسة هنايا في هاد البيصه هادي من بعد ما فطرت، انا فين هضرت معاكم. شكون اللي بحالي مخاد وهاد ال nappe ما كيبقاوش، بخصوص انا هاد ال nappe ما كيبقاش عندي فوق الطبلة، بنتي ما كتخليش، انا وياها انا كنرجعو هي كتحيدو. شوفوا بنتي اش دايرة على المخاد، جايباهم كاملين حاطاهم هنا وهي في مخبيه هنايا. هانتوما بحال ما كايناش بخوشه. شوف الله يحفظهم يا ربي، يحفظ لكم وليداتكم حتى نتوما. ايوا صافي اختي نشوفوا هاد الروينه، نشوفوا اختي من غنبداوها. شوفوا عاوتاني ال séjour ها كلشي مخربق ومشقلب. شوفوا ال tapis اش دايرين ليها، هانتوما كيبقاو كيلعبوا الكره وهادو، كيبقاو من هنا من هاد البلاصة صافي كتجار ال tapis كتهرب. ايوا غادي نحيد هاد ال séjour وغادي نقادها. ايوا ها نتوما معايا. ايوا نبداو الروتين ديالنا على بركة الله. الوليدات كيرونوا وحنا كنجمعوا. هنا كنت باغا نبدل هاد الفراشات على الجهة الاخرى، هنا دايرة جوج ديال الجهات، هاد الجهة الفوق وحده في ال marron والجهة الاخرى في البيج. ايوا اختي ملي قلبت الجهة البيج تفاجات، عرفت راه مسخين وخلاص داك الالوان الفاتحة راه كيبان فيها الوسخ، والدراري كاتبين ليا فيها بالستيلو. المهم ما بقاتش هكا ديال الفراش. صافي وانا نقلب هكا هاد، خليتهم على اللون زعما اللي كان فيهم من قبل. ال marron هذا كيصبر ما كيبانش فيه الوساخ وما كيبانش فيه هكا ستيلو. صافي اصلا غادي نخمم ان شاء الله وغادي نصبنهم ونصبن الطلامات وغنصبن ان شاء الله كلشي. ايوا صافي داكشي باش خليت غير هذاك ال marron زعما تيتصبنوا. صافي نفط هكا دوك المخاد، نفط غير دوك الفراشات كاملين وصافي، ورجعت هكا المخاد قاديتهم ورجعت كل حاجة بلاصتها، ومسحت انا هاد الطبلة، مسحت هاد الصندريات، وما دايرة لا ديكورات من طبيعة الحال هكا فوق الطبلة لا فوق الصندريات حتى شي حاجة، لان ولادي ما كيخليوش الديكورات وداكشي ما كيخليوش. صافي دايرة غير واحد المباخره لانها ما كتهرسش، كانت فيها واحد اللعيبة لتحت ديال الدجاج تهرسات، ولكن بقات هذيك اللي ماشي ديال الدجاج هكا ديما كطيح ديما كطيح، ولكن انها زعما ما كتهرش هكا بحال شكل النحاس، ما واخا كطيح ما كتهرس ما كيبقى عليها حتى شي حاجة. صافي تيكبروا اختي وليداتنا شوية، ايوا عاد ديك الساعة نشوفوا الديكورات. اما دابا شحال من حاجة شريتها صافي هرسوها، قلت لهم صافي ما باقيش ديروها بيا ولا نشري شي حاجة ولا والو. صافي جبت هاد l'aspirateur هادي، شطبت بها هكا دوك الفراشات كتهز صراحة الغبرة، وهاد صافي دوزت هكا aspirateur على الصالون ال séjour حتى هو. ايوا حنا كنجمعوا شوية والوليدات حتى هما كيرونوا شوية وصافي وحنا غاديين. خلاص دابا جاي العيد ان شاء الله، والشميشه اختي وبالحراره ديال التخمال وديال الصابون الطلامط والزرابي. الله يرزقنا ويرزقكم غير الصحيحه. اما الشغال ديال الدار ما كيساليوش، حنا نساليو والشغال ما يساليوش. ومن بعد ما جمعت وقاديت كل حاجة في بلاصتها، دوزت aspirateur، غادي ندير هنا واحد التبخيره، غادي ندور اختي في الدار كاملة نخلي واحد الريحة اللي زوينه. صافي هنا هادي المبخره اللي قلت لكم ما كطرى لها مسكينه حتى شي حاجه، راه عرفتو كلاس معاهم الدق ديال بصح. مسكينه هاد المبخره هادي كانت فيها واحد اللعيبة لتحت فين دايرة داك البخور، كانت فيها واحد اللعيبة ديال الزجاج هكا بالغطايه ديالها كديري فيها البخور ديال الزجاج، من طبيعة الحال ما غاديش تبقى تهرسات. هادي مسكينه ما كتهرش، عطاوها الدق ديال بصح. عندي مبخره اخرى هكا دوك ديال الزجاج ما كنخليهاش، لاني الا خليتها صافي غيرزوني فيها في نهارها. ايوا اختي الله يحفظهم، الله يحفظ وليداتكم ويحفظ كاع اللي عنده شي وليدات واللي عنده اختي شي عزيز وغالي، الله يحفظه ويخليه لي. صافي اختي هنا الراحة النفسية من بعد ما كتجمعي وكتقادي تمسحي الغبره، واحد الراحة اختي نفسية كتحسي بها ملي كتجي هاد المرحله، كتشوفي داكشي كلشي مقاد، كتبغي تبقاي تشوفي في داك كتقولي ما نكرهش يبقى هاد الصالون ويبقى داكشي مقاد كل حاجة في بلاصتها. ولكن اختي اللي عنده الوليدات راه ما يمكنش ما يمكنش. ايوا صافي ما بقيت صورت معكم والو حتى وصلت هكا الوقيته اللي غندير لهم شي حاجة ياكلوها في الليل باش ينعسوا. بغاو تاكوس، لقيت هاد خبز تورتيلا ما عنديش، خرجت جبت هاد خبز تورتيلا وجبت حتى هاد الفرماج هذا تا هو مع لقيتو ما كاينش، مشيت جبتهم. وهنا درت واحد مقيله درت فيها واحد البصله مع شوية ديال الزيت تشحرات مزيان. صافي غادي نزيد ليها هنا شوية ديال la dinde حتى يطيب شوية، وزدت ليه الكفتة. انا ولادي بالحق ولدي ما كيبغيش، بنتي ما عندهاش مشكل، ولدي ما كيبغيش طاكوس فيه الفريت، كيبغي هكا فيه الكفتة بوحديتو، حتى la dinde ما كيبغيش فيه. درت ليه الطاكوس ديالو فيه غير كفيته مشحره بوحديتها صافي مع الفرماج. صافي حنا درت لنا هكا تشهيت. صافي ملي ما بغاوش الفريت قلت لهم هنيتوني. صافي درت لهم هكا واحد العصير الليمون ودرت شوية ديال التفاح والبعويد. صافي دغيا خفان زربان ودرت لهم هذوك الطاكوس تعشاو بيهم. والبنيتات سبحان الله العظيم ماشي بحال الوليدات، فطره سبحان الله العظيم كيموتوا على الكوزينة. بنتي كتحمق كتبقى معايا هكا في الكوزينة، كنبغي ندير شي حاجة كتبقى واقفة خاصها. المهم مرحلة وكيدوزو منها وصافي. كنقول لها دابا ملي ما بغيتكش توقفي معايا في الكوزينة كتوقفي كتبرزطي ليا دماغي، اما ملي غتكبري ما باقيش حملي تدخلي ليا. ايوا هادشي اللي كاين. ومسكينه زعما باغا تعاوني كندير معايا الفرماج. ايوا شوية مشات حطات صباعها مسكينه في البانيني، عرفت طيبة شوطات صباعها، عرفتو تغوطات، عرفتي الصبع نبل ليها. ايوا الله يحفظهم يا ربي. صافي سوسي مزيان راه قريبين. وطاكوس هنا من بعد ما وجد كيجي بنين بزاف وساهل، دغيا دغيا كيوجد. كما كنعرفوا دابا كلشي كيقلب غير على الحاجة الساهله اللي دغيا يقدر يوجدها. وكيكون حبيباتي هذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا، كنتمنى من قلبي ينال اعجابكم، وما تنسونيش من les likes ديالكم والتشجيعات ديالكم اللي اكيد كتحفزني. ما بقى لي غير نقول لكم الى اللقاء، وكنضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله.